يا اختي دابا وصلنا واحد الحرارة في كازا ما يمكنش. وصلنا لبنجديه، اول مرة بعدا غادي نجي لبنجديه، على فكرة اول مرة غادي نجي لهنايا. غنوريكم القيصريه. اول حاجة بعدا غنديروها هي غادي نضربوا دويره في قيصرية، عاد غادي نمشيو نقلبوا على المحل اللي انا جاية على وديتو. Alors هذه هي القيصريه اختي، قيصرية ايت مزال واحد، جوج جوج جوج. المهم كاينه ايت مزال واحد وهذه جوج. يلا ندخلوا نكتشفوا مع بعض هاد البلاصة ونشوفوا المحل اللي جاي على قبله. مع الدخلة نيشان غادي تجيو، كاين هنايا parfumerie، كاينين هادو كيبيعوا هاد الشيء. En face كاين المحل اللي جيت على قبله. اول حاجة غنكتشفوها هي غادي نبارطاجي معكم article ب article، حيت vraiment تبارك الله كلشي زوين. وكيف قلت لكم عندهم les accessoires ديال les voyages، ديال السفر، وهاد الوقيته هذه ديال السفر، donc كلنا غادي نكونوا محتاجين شي حاجة من هنا من عنده. Donc اجيو نشوفوا حاجة بحاجه. اول حاجة غنبداو بها هما هاد les valises. انا مع دخلت حمقوني، شوفوا شحال زوينين البنات. كيجيو ثلاثة ديال les valises. شوفوا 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 لي les détails ديالهم من هنا كيفاش كيحمقوا. فيهم سبعة ديال الالوان. هذا مصنوعين من البوليستر، احسن marque كاينه ديال البلاستيك، يعني عمري حوايجك وانتي هانيه. هنايا شوفوا هنايا ال finition ديالو كيفاش دايرة. هذا البنات الومنيوم، شوفوا، حيت انا ديما عندي مشكل مع les valises، ديما هاد البلاصة هادي كنطير ليها السنسله، كطر ليا فيها شي مصيبة ولا كتحل ليا الخياطة من هاد البلاصة. هذا اختراع جميل، شوفوا كيفاش كيجيو زوينين و classe les voyages ديالكم. فيهم ثلاثه، هذا la couleur الثاني تا هو حمقني، وعندهم سبعة ديال الالوان في هاد ال thème هذا ديال les valises. شوفوا شوف اختي هادشي شحال جميل. هاد النوع الثاني ديال les valises. المهم هادو البنات ماشي من السيليكون، هادو واحد la matière باش مصايبين سميتها PP، هي شبيهه للسيليكون ولكن la matière احسن من السيليكون. Donc هادو ما كيتهرسوا ما حتى شي حاجه، حتى هما زوينين صحاحين، كيجيو بحال هكا. هذا هو ال design ديالهم، voilà، كيحمقوا الصراحة فنين. ولكن انا الاولين اللي عجبوني، ولكن كنبارطاجي معكم على حساب راكم عارفين السفر، ما كنبغوش نانفيستيو بزاف في les valises وداكشي، كنبغيو باش نسافروا، ولكن على حساب كل واحد وال budget ديالو كنوريكم. Voilà، كاين هذا الشكل هذا. المهم نتوما زعما كيبقى لكم غير الشكل تختاروا ديال les valises نتوما كيف ما بغيتو. شوفوا هادو شحال مكركبين ومدورين، هادو حتى هما البنات. شوفوا كاين هاد ال thème هذا، شوفوا شحال classe، شوفوا شحال فنين هادو. هادو غيعجبوا الدراري بزاف، شوفوا خطيرين، شوفوا كيفاش دايرين من هنايا، غزالين. هادو غيعجبوا الوليدات اللي عندي بزاف. كاين هاد ال thème هذا، وهذا هو ال sac اختي علاش جيت. بلاتي نكملوا les valises. ها نتوما les valises هادو بحال ديالي انا اللي déjà عندي. ها هي la matière اللي قلت لكم باش مصايبين سميتها PP، voilà، 100% PP، وما كيتهرسوا ما حتى شي حاجه. Voilà البنات، هذا هو ال sac اللي انا جيت على قبلو. كيف قلت لكم هانتوما راه لقيت نيت فيه ال violet. شوفوا اول حاجة هاد ال sac هذا كيرجع صغيور كيصغار، en même temps فيه هنايا الروايد باش تقدروا تجروا. هذا البنات بغيت فاش نمشي لتركيا ندي فيه الماعن، فهمتوا؟ ما بغيتش نحطهم في la valise حيت la valise ما غاديش تسد ليا ولا غنلقى فيها مشكل. داكشي علاش بغيت ناخذ هاد ال sac. شوفوا شحال زوين، كتجروا بحال هكا وكتعمروه باش ما بغيتو حوايج ولا اي حاجه. وكاين حتى الناس اللي ما كيبغوش يسافروا ب les valises، هادي اختراع جميل. فيها noir ديالها، فيها ال rose، تقدري تماتشيه نيت مع شي فاليز اخرى وتديه بلاصة ما دي بزاف ديال les valises، ولكن زوين. نتوما البنات ها هو ال sac كيفاش كيجي بحال هكا عادي سويك normal تهزوا فيه حويجاتكم. Sinon بغيتو تكبروه راه كتبداو تحل فيه هنايا هاد السنسله، كتبقاو تحلو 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 حتى كيكبر، وفيه الرجيلات ديالو الجرارات ديالو من التحت. هذه ال collection ديال الالوان اللي فيه، شوفوا تبارك الله ما شاء الله الالوان الجميله. فالبنات هذا الشكل هذا حتى هو كاين عنده، هذا اللي كتكون عندك هكا شي سفرية ولا شي خريجة خفيفه، عندك هنايا الفوق فين ديري الحويجات ديالك، وعندك هنايا لتحت بحال une trousse لاصقه فيه، تقدري تحطي فيها الميك اب ديالك، تقدري تحطي فيها les espas ديالك، ولا تحطي فيها داكشي ديال الميك اب ديالك ولا داكشي ديال الدوش، وكتسديه وهانتي عندك sac واحد هازه فيه كلشي بلا ما تبقاي تهزي قوة الصيف. هذا البنات ها هو فيه هذا اللون، فيه الموف وفيه، ما فهمتش اختي فين ما مشيت انا كنلقى الموف، فيه هاد جوج الوان ديال الموف وفيه هذا وفيه le noir على وديت الدراري اللي اصلا الدراري هما اكثر نوع ما كيديش الحوايج، مازال حنا راه كنديو معنا الحوايج. بالنسبة les sacs عنده large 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 choix ديال les sacs، لا على قبل السفر. كيف قلت لكم انا راه جيت على قبل les accessoires ديال السفر و على قبل la salle، على قبل اي حاجه. Voilà، شوفوا شوفوا ليا الالوان، الالوان انا حمقوني. شوفوا. شوفوا لي اختي هاد الصيكان شحال واعرين. شوفوا هادو واعرين. شوفوا كيفاش دايرين. هذا حتى هو البنات فيه التحت ديالو، فين تقدري تحطي les espas ديالك، ولا فين تقدري تحطي الميك اب ولا les produits ديالك ديال الدوش. en même temps كتهزيه sac normal باش ما تقويش عاوتاني عليك les sacs. كاين هذا الشكل هذا، كاين الشكل اللي الفوق حتى هو كبيبر، كاين هادو وكاين هادو البنات ديال البحر. هادو البنات اللي بغاو des sacs على قبل البحر، piscine، كيجيو بحال هكا transparents، كتحطي فيه الفوطه ديالك، les articles ديالك بحال هكا، وكتديه معاك للبحر. كاينين هاد les sacs هادو حتى هما هكا البحر، voilà، تهزوا فيهم داكشي ديالكم ديال البحر ولا la piscine. هادو حتى هما ديال البحر البنات. غادي ندوزو على شنو غادي ناخذ اخر. غادي ناخذ cartable، حيت بزاف منكم فاش كنت كنوحل في ال bagage كتقولوا لي ديري معاك ضروري حفصة تكون عندك شكاره تبقاي تطلع معاك للطياره. alors شوفوا هادو كاملين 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 des sacs à dos تقدروا تهزوهم معكم في السفر. كاينين هادو ديال البنات وكاين حتى ديال الدراري اللي كيبغيو يهزوا معاهم les PC portables ديالهم، اللي كيبغيو هكا يسافروا شي خريجة خفيفه، الدراري اللي كيمشيو يتريبيو حتى هما. المهم كلشي كاين هنا. كاين حتى هاد les sacs à dos حتى هما البنات والولاد، هكا كيجيو حتى هما فيه trousse من التحت، تقدري تهزيها ديري فيها داكشي اللي بغيتي، وهكا كتجي تقدري ديها معاك la salle، sinon تقدري تديها معاك حتى في السفر، زوينة كتعاونك à part la valise. كاينين منا اللي ما كيبغيش يهز معاه بزاف ديال les valises، كيبغي يدي معاه فاليز وسويك سويك وشي حاجه، المهم ما كيبغيش يدي معاه بزاف ديال les valises. غادي ندوزو les sacs ديال الخروج، غنبارطاجي معاكم. المهم انا غادي ناخذ منهم، bien sûr غناخذ انا من هذا حيت عجبني. المهم غنوريكم بحال هكا، sinon غنخليكم la page ديالهم في les stories ديال انستغرام، غادي تلقاو كل article حاطينه ب les prix ديالو، la livraison كيديروها في المغرب كامل. شوفوا هادو ديال les soirées البنات شحال زوينين، شوفوا شحال كيحمقوا هادو. voilà ها نتوما البنات، عندهم صراحة des sacs زوينين. انا بحال هكا je préfère انكم تجيو عندهم لهنا sur place المحل، تشوفوا داكشي اللي بغيتو، حيت vraiment داكشي زوين. دابا غادي ندوزو لل makeup artist اللي عندي في ال compte. البنات اللي كيديروا الميك اب ولا يلاه غادي يتخرجوا des makeup artistes، كاينين هاد les valises البنات ديال الميك اب بحال هكا، كتهزوهم معاكم العرايسات ديالكم، فيهم ثلاثة ديال الطبقات، حتى هما راهم disponibles عنده. بزاف ديال البنات غنلقاهم واحدين، كاينين اللي صغر منهم بحال هكا، وكاينه هذه حتى هي ديال الميك اب. الا كنتي غتمشي تخدمي غير ميك اب ديال les invités ماشي عروسه، غتهزي معاك غير هذه حتى هي تحطي فيها الميك اب ديالك. يقدروا ياخذوها حتى البنات normal، كتستفي فيها ماكياج وكتحطيها في la valise وكتديها معاك باش كيبقى الماكياج ديالك زوين ما كيتهرس وكتحافظي عليه. et voilà، كاينين حتى les Samsonite حتى هما على قبل هكا اللي كيبغيو يخزنوا الذهيب ديالهم، العرايسات الجدادات اللي كيتبعوني. Voilà ها نتوما شوفوا les Samsonite غزالين، بلاتي نشوفوهم من الداخل. انا صراحة خاصني شي وحده نحط فيها les bijoux ديالي، حيت كل بلاصة عندي مجلوقه فيها شي حاجه. شوفوا واعرين البنات، هانتوما فيهم بزاف ديال les détails. كاين هذا الشكل هذا حتى هو زوين، كاين هذا او او او, أو. شوفوا هاد التحفه، شوفوا لي التحفة الفنيه، شوفوا حتى هي ديال الاكسسوارز، واعرين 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 واعرين، وعلى حسب القيس اللي بغيتو نتوما.